السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو الله للجميع بالنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. اليوم نتعلم رسم جذوع الأشجار وملامح هذه الجذوع وكيفية رسم اللحاء التشققات والتضاريس الدقيقة في جذوع الأشجار، مع وضع بعض النباتات وكيفية إنشاء هذه النباتات خطوة بخطوة، وأيضا مجموعة من العناصر المهمة زي الحجارة والزلط والطوب اللي هيكون حوالين الشجرة، وكيفية إنشاء النباتات البعيدة والقريبة. هذا ما سنتعلمه بإذن الله في هذه الدقائق. تابعوا معايا ولاحظوا. دربنا لون الخلفية سريعا، اللون الأخضر المائل للزرقة، وادينا في الأفق باللون الغامق، وبدأنا نفتح واحنا بنصعد واحدة واحدة، ودي هتبدو الآخر وكأنها خلفية الأشجار بعيدة بتخدم العنصر البطل الأساسي اللي هو جذع الشجرة القريب ده بالنباتات والورود اللي هتكون عليه. وهكذا انتهينا من الخلفية البعيدة. هنبدأ بقى في القريب. القريب بألوان أقوى شوية، ندي بعض الجسور الظلية كده كأنها فواصل بين النباتات وبعضها، وبناخد من الجسور الظلية دي وناخد وندي الأوراق والأعشاب هكذا تمهيدا. ما زلنا نمهد لبطل المنظر، العنصر القريب اللي هو جذع الشجرة اللي أمامنا ده والنباتات القريبة. الآن هنخلط لون فيه البرتقالية شوية جذع الشجرة بالنسبة للجزء المضيء، ولاحظ معايا الشجرة وهي بتتعمل من البداية مع بعض. الآن اللون الفاتح، ومن الناحية التانية اللي هي الناحية اليمين هندي اللون البني الغامق، هندربه برضو مع بعض هكذا بالأحمر والأزرق وقليل من الأصفر. الأصفر طبعا الأخضر اللي احنا كنا مدربينه ده أصلا فيه أصفر، فده اللون البني. ونبدأ
ندي لون مبدئي لجذع الشجرة، ولكن اللون المبدئي فيه الضوء والظل زي ما احنا شايفين، ضوء من الشمال وظل في اليمين، ونخلط وندمج اللونين في بعض، وبعد كده هنعمل أو نرسم الملامح. ونفس الكلام في الجذع الكبير اللي ورا ده بلون بني فاتح وبني غامق من الناحية اليمين، وندمجهم في بعض تمهيدا للملامح والتفاصيل. ده اللون البني، وخد بالك بلة مية خدنا من المية اللي على شمالنا دي، وبدأنا بتسهل معانا مسألة الدمج زي ما احنا شايفين، وأول بأول بندمج ألواننا أول بأول. وده دمج مبدئي ولون مبدئي بالنسبة لجذوع الشجرة، وانتظروا التفاصيل الآن بإذن الله. طبعا شوف التحديدة اللي أنا بحددها دي، بحدد أماكن الصخور بدوائر مغلقة، كل دايرة من دول وش صخرة، وبعد كده هنظلل بين الدوائر دي وبعضها، وبلون غامق هندي الأعماق، يعني اللون وسيط الأول ونملى بين الصخور هكذا. شوف لاحظ معايا بندي مجسم للصخور بلون غامق، ولكن مش غامق قوي، اللون وسيط. باللون الغامق خالص اللي هو داخل على الأسمر بندي الأعماق هكذا، خد بالك ادي الأعماق فبتعمل التباين. وبعد كده هندي الصخور ده بلون فاتح، ونبدأ نفتح أكتر في الناحية الشمال من كل صخرة، فهتبدو الصخور بشكل رائع وسريع وسهل. وأما ملامح الشجرة بدأنا نديها اهوت الشقوق الرأسية اللي بتكون في الشجرة، وبعض الشقوق الأفقية هنعملها وهنقترب جدا بالكاميرا واحنا بنشوفها. وبندي برضو في العمق بلون غامق أكتر، داكن، لون داكن في الأعماق. وفي أطراف كل جزئية من الشجرة هندي باللون الفاتح، وده اللي هنشوفه بشكل واضح من قريب. تابعوا معي. ده لون الصخور المبدئي، وطبعا لسه هنفتح في الأطراف اللي على اليمين، ونغمق نسبيا بشكل نسبي كده من الناحية اليمين اللي هي في الظل، يعني لأن الإضاءة من الشمال. بنرسم مجسمات كل صخرة على حدة، والمجسم مظلل من الناحية اليمين كما اتفقنا.
الآن بنرسم ملامح الجذوع. تابع معايا ولاحظ ايه اللي بنعمله مبدئيا. يعني الأماكن العميقة بنزودها ظل وبعض الشقوق وتشققات لحاء الجذوع اديناها بلون مبدئي، وهنيجي في كل شق أو شق من هذه الشقوق وهنضع لون غامج وداكن بشكل أكبر شوية ظل يعني، فيحدث تباين. وفي نفس الوقت باللون الفاتح هنعطي الأطراف، وده اللي هنشوفه من قريب كما اتفقنا. ولكن احنا هنعمل باللون الأخضر طبعا جذوع قديمة ومتروكة بشكل عشوائي، فاللون الأخضر والنباتات الخضراء المتسلقة على الجذع من هنا ومن هناك، ده غير النباتات اللي على الجذع المكسور ده. تابع معايا وشوف. واحنا بنضع الآن اللون المبدئي اللي هو المظلل، وهنزود الإضاءة في الأطراف اللي هي معرضة للضوء، فهتبدو بشكل رائع. نتابع مع بعض. بنرسم الآن الظل والأماكن العميقة للنباتات اللي لسه هنرسمها، ولكن احنا بنضع الظل الأول. وتابع معايا واحنا بنضع الأضواء باللون الأخضر الأفتح شوية. دي النباتات، وهتطلع على النباتات دي بعض الورود بأوراق مختلفة عن هذه الأوراق، ولكن دي الكتلة الخضرية المبدئية اللي طلعت بشكل عشوائي على هذا الجذع. لاحظ معايا بدأت أدي بعض الأضواء، والأضواء كلها من الشمال وفي الأماكن اللي معرضة للضوء فقط. أما الناحية اللي على اليمين دي فيها أضواء برضه، ولكن مش أضواء عالية. هندي أضواء ولكن بلون أخضر داكن شوية، وهو أفتح من اللون اللي احنا حطيناه مبدئيا. ولكن مش هندي للناحية اليمين دي أضواء عالية إطلاقا، غير في الجزء بتاع الشجرة الخلفية دي، لأنه طايل الضوء والضوء نفد من بين الجذعين. ده اللي هنشوفه إن شاء الله. ولكن الآن بدأنا نضع الأضواء، وخاصة في الأماكن القريبة من الضوء وانعكس فيها الضوء.
في هذه الجزئية إضاءة، الضوء نفد من بين الجذعين، فكانت هذه الجزئية فيها إضاءة. حتى الإضاءة هتكون على الصخور اللي في نفس الامتداد. تابع معي. هندي إضاءة هنا وهنزود وهنجعل الصخور بالإضاءة، ولكن بعد إنشاء أوراق الورود. هنا هتكون يعني نباتات وورود. بننشئ اللون الغامق الأول، اللون الأخضر المظلل، وبعد كده هندي اللون أفتح شوية، وبعد كده هندي الورود دي بألوانها إن شاء الله. دي ألوان الورود بشكل مبدئي، لون وسيط. طيب الألوان اللي احنا وضعناها دي هنحط عليها وهنضع عليها بألوان أفتح شوية في الأطراف وبلون أغمق شوية في المنتصف، فهتظهر معاك الوردة بشكل سهل وسريع بدون تعب يعني. لاحظ معايا، هنضع الإضاءة في هذه الجزئية. الضوء ممتد هنا من بين الشجرتين. الآن سنضع في قلب كل وردة بلون أغمق شوية هكذا حتى الورود التانية، فده بيبين لك إن دي وردة وشكل الوردة وبيديك المصداقية. وردة وكل وردة ولها عمق وأوراق.
درجات لونية مختلفة، حتى في اللون الأخضر كل نبتة ولها درجات لونية خاصة بيها. فده اللي مدينا التنوع اللي موجود أمامنا. ورجعنا تاني لجذع الشجرة، ندي بقية الملامح. هنزود الظلال كما اتفقنا، وأيضا هنزود الإضاءة في الأطراف، كل قشرة لوحدها، وكل ضربة احنا ضربناها باللون الغامق وزودنا شوية في الأعماق. الآن هنقترب بالكاميرا ونشوف ضربات أيضا باللون الفاتح هكذا، وبندمج الألوان هكذا. فالتباين حصل معانا بهذا الشكل. وباللون الغامق شوف بندي الأعماق باللون الغامق هكذا، فيحدث ذلك التباين في هذه الملامح. وبعض الضربات العرضية، القشور طبعا في تشققات رأسية وتشققات عرضية، وفي أماكن عميقة في الجذع من تحت زودنا فيها الظلال زي ما شفنا. الناحية، وهنزود البنية شوية هنا في الجزئية دي، وهنرجع نضع عليها بالإضاءة تاني لأنها كان اللون فتح معانا زيادة عن اللزوم. فإحنا ادينا لون الجذع الأصلي، ونظهر الملامح مرة أخرى بنفس الطريقة ونفس الفلسفة. ظلال وظل أعلى ظل في الأعماق، وأضواء وأعلى ضوء في الأطراف القريبة من الضوء. ودي اللمسات النهائية. بنزود الإضاءة اللي هي أعلى إضاءة، وبنزود الظلال أعلى ظلال، لتنتهي هذه الرحلة. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي لكم جميعا بالتيسير والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، ودعواتي الخاصة لهؤلاء الداعمين وهذه القلوب الطيبة، هذه القلوب المعطاءة. كل الشكر والتقدير لكم، جزاكم الله خير الجزاء. أدعو الله لكم بالخير حيث كان وأينما كان، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.